ما يمكنش ما غتلاحظش هاد القضية هادي. في الادارات في المغرب كتلقى عندهم طوموبيلات ديال service، يا عندك فيات تيبو 301 بيجو ولا الفولكسفاغن جيتا. واش عمرك سولتي راسك علاش؟ حيت الطوموبيلات هادو الا ما قلناش consommation ديالها مزيانه، غنقولوا مخيره، الطوموبيله ديال ديما ديال المدينه، ال pièces ديالها موجود. فهاد la vidéo هذا جبت لكم وحده من دوك الثلاثة اللي هي فيات تيبو. غادي نعطيكم جميع les détails على الطوموبيل الصغيرة والكبيره، وكما كتعرفوا عليا ما نخبي عليكم والو، والثمن ديالها بشحال دايره. وفي هاد la vidéo الا كنتي من الصحاب اللي كيطيحوا على الهمزة وباغي الهوته، غادي نعطيكم واحد ال site autopromo.ma، عقل عليه مزيان، autopromo.ma. دخل لهاد ال site، قلب على الطوموبيل اللي بغيتي تشري في الجديد، لقيتي فيها تخفيضات تستافد من البرومو واغتنم الفرصه، حيت راه داكشي كيطير دغيا. اجي نشوفوا دابا القدامي ديال هاد المقاتله. عندك les feux كيجيو فيهم les feux de jour، كيجيو اوتوماتيك كيشعلوا، ال phare وال code سينيالات في الجنب، لتحت الضواو ديال الضبابه، عندك ال pare-chocs لتحت كيجيو فيها ال design بال chrome، المنظر sportif في الطوموبيله من القدام. بالنسبة للون بلا ما نهضروا عليه، راكم عارفين فيات عندها لوينات زوينين وكتخرج لوينات في الطوموبيله، داكشي على حساب الذوق اللي بغيتي نتايا. جوانط، الناس اللي كيعجبهم جوانط، عندك الجوانط 16 pouces وعندك الاختيار في الجوانط. بالنسبة les rétros rabattables، كيجيو ما كيجيش فيهم السينيالات، عندك البوانيات كيجيو بالكروم. اجي دابا نشوفوا اللور ديالها. اللور عندك واحد les feux في شكال صراحه، واحد design فيهم تيجيو على شكل 3D دايرين مع الشاسي ديال الطوموبيل وكيشعلوا على شكل الحرف S. اللور ديال الطوموبيل عندك caméra de recul، وحاجه ضروريه، وكنصح اي واحد قبل ما تاخذ طوموبيل ضروري caméra de recul، كتنفع ملي كتكون كتبلاصي، والرادارات stationnement في ال pare-chocs لتحت. بالنسبة لل coffre ديالها اللي كبير وصدمني، انا ما كنتش كنصحب ال coffre ديالها كبير لهاد، كيهز 520 اترو. عاد عندك كوسانات اللور تقدر تنعسهم، كتزاد المساحة ديال ال coffre، وديك الساعة سيدي هز فيه اللي بغيتي. دابا اجي نهضروا على جوج ديال الحوايج مهمين، هو ال moteur وال consommation. بالنسبة للموتور كاينين جوج، كاين 1.6 اترو كي développer 120 ديال الخيل، وكاين 1.3 اترو كي développer 95 ديال الخيل. كاين مازوت، ما كاينش l'essence. وبالنسبة لل boîte à vitesses كاين l'automatique وال manuelle. والوراق ديال الضريبة غا وراق صغار، 6 ديال الخيل، غادي تخلص غير 700 درهم. دابا جي نشوفوا اهم حاجة في الطوموبيله كامله، هو الطوموبيله شحال كتاكل. عندك ال réservoir 50 لتر، الطوموبيله كتاكل في المدينة 5.2 لتر لكل 100 كيلومتر، l'autoroute 3.6، و mixte ما بين المدينة و l'autoroute 4.2. اجي نشوفوا دابا الداخل ديالها. عندك الداخل الطابلو كتجي فيه واحد l'écran الوسط اللي كتعطيك المعلومات على الطوموبيل، كتحكم فيها من ال volant. عندك volant multifonction، تزيد تنقص في الصوت، limiteur de vitesse، كتجيب الخياطة ديالها كيجي ال design ديالهم بالكروم. بالنسبة كتعطيك حتى l'accès l'écran اللي في الجنب 7 pouces خاصة بال multimédia، tactile، Bluetooth، عندك adaptatif مع Apple CarPlay و Android Auto. وهاد les boutons اللي كيجيو في الطوموبيله، عندك les modes، عندك ديال ال coffre، سدان والحلان، triangle، auto start and stop و mode éco. la clim عندك اوتوماتيك. لتحت عندك واحد l'espace de rangement اللي دير فيها الصرف، وحنا المغاربة ديما متفقين على هاد الحاجة هادي، كنديروا تما غا الصرف. وعندك واحد ال port ديال ال USB باش تشارجي التليفون. بالنسبة لل boîte à vitesses automatique، frein à main manuel تا هويا، تيجي وحده واحد deux ports ديال ال gobelet. عندك ال accoudoir كتجي finition فيها بالثوب، surpiqûre بالبيض، دير فيها الصرف، فلوس، اي حاجة بغيتي. وهذه هي ال finition ديال فيات تيبو في la maison. les espaces de rangement موجودين في الطوموبيله، عندك ال accoudoir central، boîte à gaufres، الجناب ديال البيبان. دابا جي نشوفوا السقف ديال الناس اللي كيبغيو les détails. السقف كيجي بال gris عادي، بولاش عاديين، الفيزيالات تا همايا. دابا جي نشوفوا اللور ديالها، واش كاين شي اتساع في الطوموبيله، كوسانات مريحين ولا لا. اللور ديالها ثلاثة ديال الناس راه يركبوا مخيرين، طوموبيله متسعه لا في الطول لا في العرض. انا متر 80، باقي اتساع قدام رجليا، طوموبيله متسعه وحتى الكوسانات مريحين. بالنسبة للكوسانات راه كيجي فيهم ال Isofix على حساب الكرسي ديال الدراري الصغار، حتى فوق من راسي كاين اتساع، الطوموبيله ما محدوراش بزاف. ودابا نهضروا على اهم حاجه، هو الثمن ديالها وشحال دايرة الطوموبيله في la maison. الثمن ديالها في la maison هو 21 مليون. وبالنسبة غنخليكم النمرة ديال مدام ايمان، تواصلوا معها الا كنتي بغيتي تشري الطوموبيل ولا بغيتي شي معلومات على قبل الكريدي، هذه هي النمرة ديالها. وبالنسبة للتخفيضات و les promos راه غادي تلقاهم في ال site، دخل ال site autopromo.ma، شوف الطوموبيل اللي بغيتي، استافد من les promos. راه كيما قلت لكم راه les promos كيطيروا دغيا. هنايا غادي نساليو الفيديو ديالنا، ما تنساش دينا.